حكمدار. بلي باشا. هذه المقهى تعزل، عزلوهم. وابن الحجامة نحتاج الشهود عدول من المؤمنين الصادقين. شهود موجود باشا. سوي تحقيق نزيه، ابعث محضر باشي لصاحب المقهى، واريد مستنطق زين يستنطق الشهود. احنا ما نريد نظلم احد، احنا حقانية. اريد السرخفية مسؤول الامن يواجهني. مولانا بعد ما حصل تعيين جديد السرخفية جديد. يعني لا سرخفية ولا معاون سرخفية؟ لا مولانا ما موجود. انت حكم دار صير سرخفية، سوي معاون لكم، واريد تعمل يصغ على المقهى حتى يخلص المستنطق باشي من الشهود.